هذا نداء للتوانسه الكل، الفئات الكل، الغنية، الفقيره، البوليس، البطال، الخضار، الفقير، الناس الكل. هذا نداء معناتها انا كبوليسه تونسيه، هذه راهي بلاد، راهو عيب، راهو عيب، ما نضحكوش الناس علينا، ما نضحكوش الناس علينا. راهي هذه بلادنا، راهي هذه بلادنا، راهي هذه بلادنا.